الناس اللي بتدور على عدسات 50 مللي تكون بتشتغل اوتوماتيك وتكون بسعر رخيص، عايز اقول لك ان العدسه دي حرفيا مش معديه ال 4000 جنيه. فتحه عدسه 1/8 اللي هي ال 50 مللي، فتحه عدسه 1/8 اهو. العدسه دي بتشتغل مانوال وبتشتغل اوتوماتيك، حاجه جباره جدا جدا جدا. العدسه دي عندنا زي ما انتم شايفين كده كسر زيرو. العدسه دي اسمها يونج، حاجه كده كويسه جدا، بتشتغل اوتوماتيك. هي حاجه رخيصه شويه مش زي النيكون، يعني في عدسات نيكون 50 مللي بتكون معديه 7000 جنيه و6000 جنيه. العدسات دي في العالي خالص، دي حاجه بتشتغل معاك مانوال وبتشتغل اوتوماتيك وبتشتغل على اي كاميرا. يعني انت معاك مثلا كاميرا 300 3200 3300 500 5200 لحد 5600، الكاميرات دي كلها ما فيهاش موتور فوكس، فاي عدسه بيشتغل عليها مانوال بتشتغل مانوال بس. لكن دي هتشتغل مانوال واوتوماتيك لان فيها موتور فوكس. والعدسه دي جباره جدا، تصويرها ممتاز جدا والوانها ممتازه جدا، بتشتغل مانوال فوكس واوتوماتيك فوكس. والعدسه دي موجوده بسعر حلو جدا. وفي اخر الفيديو صلوا على النبي.